سلام الله عليكم، مرحبا بكم في قناة إيزوميري للخياطة والأشغال اليدوية. قناتي خاصة بتعليم المبتدئات الخياطة السهلة، الأشغال اليدوية، إعادة تدوير الأشياء، تزيين جهاز العروس، إعادة تغليف العلب البلاستيكية. قناتي متنوعة، تعلمك الصنعة في بيتك وانت قاعدة تتعلميها بالشرح والصورة. مرحبا بك في عالمي. مرحبا بكم مبدعاتي. كما قلت لكم جمعت الانواع تاع الخشب. خشب، هاد الالواح الخشبيه لقيتهم عند واحد النجار، عطاهم لي باطل لي شي تاع الحطب. كاين هذا النوع تاع الامديه في يجي ابيض، وكاين النوع الخشبي تاع الحطب عادي. جمعيهم من عند النجار، او الا كانوا عندك هكذا في الدار قطعيهم اديهم عند النجار يقطعهم لك يفصلهم لك. ديري فقط المقاس. انا كنت نجمعهم باش نحط منهم باش ندير بهم الافكار. تلقايهم حتى اللي يخدموا في الشونطي تلقايهم يتراماو هادوما الالواح. يعني الفكره تاع اليوم استغلال هاد الالواح في اشياء مفيده احسن ما نرموهم. هنا اللوحه صبغتها بهاد الباطه تاع الصبغه الذهبيه. تقدري تستعملي البخاخ. انا ما قدرتش نستعمل البخاخ على جال ريحته، استعملت الباطه هذيك الصبغه. التيل تاع العنكبوت. هذا الجيل كنت سبقته قلت لكم في الفيديوهات السابقة شريته المتر 20,000 هذاك الوقت في الشتاء. الله أعلم شحال يتباع دوكا. الأرجل راح نستعمل اليدين تاع لي بلاكاخ ولا تاع الخزاين بديل الأرجل التركية. على بالي بلي ماشي كاع متوفرين في الولايات. راح نستعملوا هاد الأرجل شريتهم 3000 من عند المزابي عند الكنكاري. عندنا الايدي تاع الخزانه. هاد اليدين يجو تاع الحديد تاع النحاس، شريتهم 5000 الوحده من عند المزابي. شري اي انواع، كاين بزاف الانواع. اذا ما كانوش متوفرين عندك الارجل اللي وريتهم لك، اشري المسمار طويل وشري الخارز الكبير. حطي فيه زوج حبات تاع الخارز وتبتيهم تحت اللوحه يولوا عندك رجلين تاع الخارز يكونوا محكومين مليح. نحتاج الى لي بيناس في حال كنتي غلفتيها بالقماش ولا بالورق، والغراء باتكس. الغراء باتكس شريتو 10,000. هو مليح للقماش يلصق لك مليح وما يخليش لي تخاس، خاصة عن الحطب. ونحتاج إلى الخرز تاع التزيين، الوردات وريدات ولا الحبات تاع الكريستال. هنا قلت لكم اللوحة تاعي المقاس تاعها 28 على 18 مستطيلة. صبغتها بالذهبي خليتها تنشف وراح نلصق عليها التيل. راح نستعمل الغيرة ومانيش حنستعمل البيستولي. تقدري تستعملي البيناز يكون القماش، طبعا التيل ما يسجدش فيه البيناز. نديرو هكذا الغراء كيما قلت لك. الغراء احسن، ما راحش يخلي لي تخاس كي ينشف على الحطب، وخاصه على اللوح الحطب يلصق مليح على الحطب وما يطيروش حتى ولا تشمخو. كي تكوني تخدمي بالغراء هو ريحته قاصحه بزاف ديري البافيت، لانه الغراء يقيس لك حتى لي بومو لا قدر الله. استعملي دائما البافيت للغراء ولا البخاخ الفضي. هذوك البخاخ اللي نستعملوا بهم صبغوهم ريحتهم قاصحه. دائما استعملي البافيت الكمامه. هنا راهو لصق لي مليح الجيل. نقطع الاطراف ونكمل لصق نغلف اللوحه تاعي. هاد اللوحة راح نستعملها ديكور، نحطو فيهم دي بلاطو، نحطو فيهم الحلويات، نحطو فيهم لي بارفومري، نحطو فيهم الميك اب ولا اي حاجة فوق لاكوافيز، فوق الطاولة تحطي فيهم ديكورات. يعني راح نستغلوهم في صنع لي بلاطو صينيات للديكور. هنا راني غلفت اللوحة تاعي. نزيدو لها الارجل. هاد الارجل قلت لك شريهم من عند المزابي. قولي له اليدين تاع لي بلاكاخ ولا تاع الخزانه. هكذا فيهم مسمار، هما فيهم مسمار. تقبي الحطبه بالعقل حتى تدخل فيها المسمار، يعني ماشي حاجه صعيبه. هنا حاجه نسيتها، وين ما صبغتش الارجل هادوما. انتي حكمي البخاخ الذهبي، صبغيهم ولا الصبغه الذهبيه صبغيهم مليح يولوا ذهبي على حسب اللوحه. هنا نسيت باش نصبغهم، كنت مركزه على الفكره. من بعد مع الاخر صبغتهم.
ثبتنا الأرجل. في حال ما يكونش عندك الأرجل التركية طبعا دائما كاين البديل. عمرك ولا تقولي ما عنديش، كاين كل حاجة عندها بديل، يعني ماشي شرط عنده كلش الأفكار كلش من عند الأتراك. هنا اليدين تاع الخزانة، هادو الأرجل اللي قلت لك عليهم. هاد الأرجل صبتهم عند بائع لوازم الخياطة، يحسبهم لك 5000 6000 الوحدة. كاين تاع بلاستيك كاين تاع الحديد. انا كيما هنا في العاصمه صبتهم متوفرين في سحت هذا، كاينين تقريبا كل محلات جايبينهم. اليدين شريتهم 5000 للوحده. تحبي تحطيهم في الجوانب هذا الشكل، ولا تحبي تحطيهم في الوجه الامامي. عندهم لي فيس تاعهم، ما ديريش المسامر، ديري لي فيس لي يدوروا، تفيسيهم مليح مع الحطبه. هنا علاش قلت لكم نفضل نستعمل هكا البلاطو تاع الحطب احسن من البلاطو تاع المرايات، لانه المرايات تخافيها دائما تخافيها تكسر، دائما تحاذري عليها خاصه اللي عندها دراري. المرايات دائما فراجيل. وعندي افكار اخرى ان شاء الله كي يكونوا عندي المواد، لاني راني حاليا مخصوصه بزاف المواد. راح نخدم لكم بلاطوات تاع المرايات شبه المرايات ان شاء الله في الفيديوهات القادمه. فيسي اليدين مليح بالفيس هكذايا. هاد الالواح تقدري تعملي منهم مشروع كيما عملنا المشروع تاع المرايات، وعمليه خاصه اللي خدمتيها توب، خدمتيها متحوفه راح تمشي لك. وايضا سوليد على تاع المرايات. نغطي لي فيس اللي ثبتهم هما لي فيس كحوله، نغطيهم بالحبات تاع الخرز باش ما يبانوش. التزيين هنا اختياري، تحبي تغلقي الجوانب اللي استخاص تغطيهم هكذا، ولا خليهم عادي يبانوا. تحبي تحطي لهم الخرز، هنا عندي حبات الخرز الوريدات. هاد الوريدات شريتهم كانوا يبيعوهم صح هذا في اللط، شريت الباكي 10000، يعني ماشي بالمحل، في المحل يديروا 40 في الباكي، كانوا يبيعهم رخاص شريتهم بلا ما نحوس نفهم واش ندير بهم. انا كي نشوف هكا حاجه رخيصه نشريها، من بعد يبانوا لي افكار. الله اعلم شحال يتباعوا للحبه. المهم انا شريتهم 10000 هذاك الوقت كي كانوا برا قبل الحجر الصحي. اما في المحلات انا قلت لكم يديروا 40 حتى 50 في الباكي هما. وهذوك الاستخاص اللي يجوا مدورين، ولا الخارز اللي يجي مدور. هنا كيما قلت لك الارجل صبغتهم بالذهبي، نسيت باش نصبغهم قبل ما نبلاصيهم، عاودت نحيتهم صبغتهم بالبخاخ الذهبي. وهذه هي الفكره تاعي، راني زينتهم. حطيت البلاطو تاع البارفان، حطيتهم هكا فقط للديكور، وريتهم لكم العمليه. تحبوا ديروهم للحلويات انتي واش حبيتي ديري فيهم. المهم هذه هي الفكره تاعي في استغلال الخشب، الواح الخشبيه ما ترميهاش. وين ما رحتي صبتيهم بعتي خاوتك يجيبوا لك الالواح الخشبيه وعملي مشروعك. راه مشروع رائع، احسن من تاع المرايات، نوعا ما احسن تاع المرايات سوليد. ان شاء الله تعجبكم الفكره. اي سؤال اي استفسار الاسعار نحط لكم تحت في التعليقات. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم جميع الافكار اللي من عندي.